السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى انكم تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. اول حاجة مبروك عليكم الباك ديالكم. donc في هاد la vidéo هادي ان شاء الله ما نعطلش عليكم، نبدا direct الموضوع باش ما نضيعلكمش الوقت ديالكم. donc في هاد la vidéo هادي غنعاود لكم story تاع اول حاجة بعدا. هاد la vidéo هادي ما موجده لا سكريبت ما موجده والو هاد la vidéo هادي. donc غنعاود لكم ان شاء الله في هاد la vidéo هادي story time ديالي كيفاش قدرت انني نضمن بلاصتي في ISPITS ب 11 في ال bac. donc غنبداو باول حاجة اللي فكرت فيها كاع كوحده شدات الباك. كنت في بلاصتكم قبل شي سنين، كنت في بلاصتكم، شديت الباك الليلة ديال الباك. فاش شفت النقط لقيت راسي جايبه 11، واللي صراحة ما كنتش معوله عليها، كنت معوله على اكثر minimum، كنت معوله على minimum. المهم كنت معوله على شي نقطة اكثر من هادي، اكثر من 11. فاش شفت داك 11 اول حاجة فكرت فيها هي شنو غندير من بعد هاد ال 11 هادي، شنو غندير بها. donc فكرت فيه بعقلي، لقيت ISPITS، ولكن فاش فكرت بعقلي لقيت ISPITS، ولكن كان خصني نزيد نفكر بعقلي ونلقى شي طريقه اللي نقدر بها نضمن بلاصتي في هاد ISPITS هادي غير بهاد 11. donc غنعاود لكم المراحل، steps، ال process كيفاش كان حتى قدرت انني ندخل ISPITS ونتقبل. donc اول حاجة كنتمنى بعدا تركزوا مزيان مع هاد القصة هذه. الفيديو شوية ما يكونش طويل بزاف. المهم غنعاود لكم، نحاول نخفف عليكم la vidéo يكون بالزربه، نعاود لكم story time بالزربه وانتم خذوا النقط المهمين اللي غيكونوا في story time. ومهم يلا بينا، بسم الله. اول حاجه درتها باش نقدر انني نضمن بلاصتي في ISPITS غير 11 الباك هي انني اخترت التخصص بعنايه. كيفاش اختاريت التخصص بعنايه؟ اختاريت التخصص بعناية حيت كاينين شي تخصصات اللي يقدروا يقبلوك غير ب10. فاش كنهضر على النقطة كنهضر على la moyenne générale، ما كنهضرش على الوطني والجهوي والانجلا، non non، ما كنهضرش هادشي، كنهضر على la moyenne générale. كانت عندي 11 في la moyenne générale في الباك، قدرت انني ندخل ISPITS. دابا انا كنهضر معكم في هاد la vidéo على اساس على la moyenne générale ديالكم اللي ما جبتوش فيها مزيان. donc كاين شي تخصصات في ISPITS اللي غير ب 10، ب 11، ب 12 تقدر تكون راسك فيهم، تخصصات اللي كيقبلوا نقطة صغيره. ولكن كما كنقولوا عاوتاني راه ماشي كاع المدن. بعدا غنحيد واحد الفئة ديال الناس اللي la présélection عندهم، المهم غيتقبلوا 100% في ال concours، هما الناس اللي ساكنين في المدن الصغار. الناس اللي ساكنين في المدن الصغار هذه راه ثغره في ISPITS. يعني الا كنتي في مدينة صغيرة غير بدا توجد ال concours، حيت ما كيكونش فيها تقريبا كاع المنافسه، ما كتكونش المنافسة كاع، المنافسة 0%. المهم غتهز دوز ال concours. donc الا كنتي في مدينة صغيرة غير بدا تخدم ال concours ديالك وان شاء الله تقدر تهز ان شاء الله يا ربي العالمين. donc هادي بزاف الناس ما عارفينهاش، هي ان الناس اللي في المدن الصغيره، كاين بزاف المدن الصغار في المغرب اللي فيهم ISPITS. الناس في المدن الصغيرة بدا توجد ال concours ديالك، حيت ان شاء الله راه غتهز، غير غتدفع la présélection، غدوز ال concours ديالك وكتبقى المنافسة غير في ال concours. اما في la présélection راك نجيتي منها غير بهاد الميزة انك في مدينة صغيرة في المغرب. اما بالنسبه للناس اللي في المدن الكبار فالحل الوحيد اللي عندكم هو انكم تشوفوا التخصصات اللي كيقبلوا من نقطة صغيره. فالفيديو الجاي ان شاء الله الا بغيتو نقدر ندير لكم، خصني نقلب مزيان ونكون متاكدة 100%، حيت في هاد la vidéo هادي كنعاود لكم غير story time كيفاش دخلت ISPITS. ولكن الا بغيتو زعما فيديو نخدم عليه مزيان ونقلب مزيان ونكون متاكدة 100% على التخصصات اللي كيقبلوا من نقط ب 10، 11، ركزوا على 10، 11، حيت المساكن كيكونوا تالفين هاد 10، 11، 12 كيكونوا شوية تالفين. donc الا كنتو باغيين فيديو فيه جميع التخصصات وبالنقط وبالمدن اللي تقدروا تهزوا فيهم قولوها لي في ال commentaire. donc ندوزو لحاجة اخرى. اول حاجة اختاريت التخصص البنائي. نسيت واحد النقطة مهمة هي بالنسبة للبنات. دابا حنايا كوحده شدينا الباك مثلا، شدينا الباك ب10 مثلا، شدينا الباك ب10، غادا ندفع ل ISPITS على امل انني تهز la présélection. شنو كيكون التخوف ديالك؟ كيكون التخوف ديالك هو ان بزاف الناس غيدفعوا نفس التخصص وداك الناس عندهم نقطة طالعه عليك. donc بالنسبة للبنات الا بغيتو تهناو من تحيدوا عليكم ان كاين واحد التخصص ديال البنات، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، كاين تخصص ديال البنات تقدروا تحيدوا عليكم التنافسية مع الدراري، اللي هو التخصص ديال la sage-femme، القباله، مولده. هاد التخصص هذا كتولي البنت كتنافس غير مع البنات، يعني كتحيد عليها واحد 50% ديال انها ما تقبلش la présélection ولا ديال انها ما تقبلش l'examen écrit. Donc هذه راه ثغره حتى هي بالنسبة للبنات. Donc الا كنتي في مدينة صغيرة وكنتي بنت، راه غدوز ان شاء الله. غير بداي تحفظي l'examen ديالك، l'examen ان شاء الله écrit. وتا بالنسبة للمدن الكبار، هذه راه ثغره بالنسبة للبنات، حيتاش الا كنتي بنت وفي مدينة كبيرة راه تقدر دوزي في sage-femme، حيت تكون حيدتي عليك واحد 50% ديال المنافسين الدراري اللي كاينين في تخصصات اخرين. الا خليتي قبلوا مثلا مشيتي دفعتي polyvalente، راه غيتزاد واحد داك التنافس، غيتزاد التنافسيه، غتزاد بحال واحد الناس ديال التنافسية غتزاد على داك المنصب sélection. Donc هذه هي اول حاجه، اول حاجة هي هذه. وكنتمنى تكونوا فهمتوني مزيان، زعما شنو قلت وشنو كنقصد، فهمتوني؟ المهم ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ما فهمتوش عاودوا la vidéo، عاودوا عاودوا، ولا ما فهمتوش واخا عاودتو خليو لي commentaire ونقدر نجاوبكم كاملين. وبالنسبة للتوجه ديال les concours، بالنسبة ديال التوجه ديال les concours، هذه المرحلة الثانية من بعد la présélection. كتلقى راسك تقبلتي في la présélection، كتبدا توجد ال concours. Donc كنعاود قلتها وعاود نعاود نقولها، الا كنتي في مدينة صغيرة وكنتي غتدفع la sage-femme، غيبدا توجدي ال concours. اما بالنسبة للدراري حتى هما، الا كنتي الدري ولا البنت، المهم اللي شادين الباك وكاينين في مدينة صغيره، عندهم ISPITS في شي مدينة صغيره، غيبداو توجدوا les examens ديالكم écrits، حيت راه ان شاء الله غتقبلوا، ان شاء الله غدوزو في la présélection. غيكون عليكم ديك الساعة غير التنافسية والضغط ديال تدبزوا على البلايص، تدبزوا بالنقاط على البلايص ديال من بعد examen. اما بالنسبة la présélection راكم دايزين بالنسبة للناس اللي الصغار. وبالنسبة للناس اللي من الكبار، حتى نتوما خصكم تبداو توجدوا ال concours الا كنتو دافعين شي تخصص كيهز بنقطة قليله. الا كان عندك مثلا عندك 10، 11 في الباك، خصك تشوف التخصصات، قلت لكم غنديرها لكم ان شاء الله في la vidéo الجايه، تشوف التخصصات اللي كيهزوا بنقطة قليله. Donc فاش غتشوف داك التخصصات اللي كيهزوا بنقطة قليله وغتدفع ليهم، بدا توجد ال concours ديالك ان شاء الله وغتهزي. هادشي اللي كاين.